السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وش راكم خياتي؟ شوفوا اليوم جبتكم عند بازار توب مودا، كيما عودتكم دايما نحط لكم جديد. واليوم سلعة العيد يا البنات، اليوم سلعة نحط لكم سلعة العيد بالاسعار. كيما تعرفوني دايما نجيب لكم جديد. نحط لكم اليوم تاع البنات. نبداو اليوم الفيديو تاع البنات، وغدوه ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع الاولاد وش راهو كاين سلعه العيد البنات. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. شوفوا هاد الحلة الجميلة كيما راكم تشوفوا ما شاء الله. قلت لكم اليوم في الفيديو برعاية سلعه العيد. هادو ما تاع البنات، هادو 380 البنات، هادو كامل راهو جايبهم جدد وكاين ال quantité البنات. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كامل الجديد. كل موديل دوك نوريكم les couleurs اللي فيه. شوفوا ما شاء الله la finition، كي تروحوا لتماك وترفدوا ال basket تحسوا هكذايا بني حاجة نقية وحاجه شابه البنات. شوفوا قلت لكم فيها ال noir وفيها الباج هكذا وال blanc، وكاين تانيك هاد الموديل. شوفوا فيه ال bleu وفيه ال rose. هادو اليوم نوريكم قلت لكم البنات سلعه تاع الاطفال، وغدوه ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع السلعة تاع دراري. راه جايب واحد السلعة ما شاء الله البنات، تحيروا واش تخيروا. شوفوا هادو ما 380، وكاين هادو تاع البنات الصغار تانيك 350 البنات. هادو ما شاء الله قلت لكم عيادي بامتياز. شوفوا شحال شابين فيهم هكا في ال gris، وفيهم تانيك هكذا في الباج، وفيهم في ال rose البنات. كل موديل فيه les couleurs. لي اول مرة تدخل قناتي نقولك ديري j'aime وخلي abonner هكا باش يلحقك كامل الجديد، وما تنساوش تخلوا لي commentaire. اللي ما عرفتش المحل ندير لها فيديو هكذايا باش تجي تشري وتفرح ولادها ان شاء الله. شوفوا غير جديد، هذا اكبر محل في سيدي بلعباس البنات، كيما تعرفوا دايما البنات تلقاو كامل جديد. شوفوا ما شاء الله قلت لكم هادو 350 الف كيما راكم تشوفوا، حاجة شابه وحاجه qualité. عنده قلت لكم البنات تلقاو السلعة رخيصة وتلقاو السلعة الغالية، كل سلعه عندها مولاها كيما نقولوا، كل واحد يشري على حسب مقدوره. شوفوا هادوما 320 الف، وعنده البنات les baskets تاع 100,000، عنده les baskets تاع 150,000. قلت لكم نتوما واش تحبوا. شوفوا قلت لكم هادو 320. شوفوا ما شاء الله، نحب نوريكم هكا les détails باش تعرفوا كي تروحوا تشرو direct. شوفوا البنات هاد الموديل تانيك واحد اخر، شوفوا كيفاش جاي ما شاء الله la finition البنات. شوفوا هاد الموديل عجبني بزاف البنات، même la couleur شابه. هذا يا البنات 550 الف، فيه تانيك هكذا في ال rose. ما تنساوش تخلوا لي في les commentaires لا راهم يعجبوكم هكا les vidéos، وقولوا لي وين راكم حابين نزيد نديكم للمحل هكذا باش تشوفوا السلعة اللي راهي جديدة. على بالي رانا داخلين على رمضان ان شاء الله والعيد كامل، تحبوا تكسوا ولادكم هكا من قبل باش تتهناو. شوفوا هادو تانيك 550 كيما قلت لكم. قلت لكم البنات غير تدخلوا تلقاو سلعه العيد وحدها في جهة هكذا باش تخيروا براحتكم. كيما تعرفوا بازار توب مودا المحل كبير بزاف، هكذا دار لكم سلعه العيد جهة وحده. وهادو ما البنات 400,000، هادو 400,000 البنات. شوفوا هكذا 400,000، هادو تاع البنات الصغار يلبسوا من الصغير وطلع البنات. شوفوا كاين هذا 350,000. هذا تانيك البنات 350,000. شوفوا البنات اليوم الفيديو طويل، اسمحوا لي درته لكم طويل، نقول لكم علاش، باش تشوفوا السلعة براحتكم، ما يكونش كي ندير لكم فيديو مزروب هكا ما تشوفوش مليح. شوفوا هادوما ما شاء الله البنات، شوفوا. هادوما تاع الدراري كيما راكم تشوفوا. هادو les modèles تاع الشاشره تاع الدراري، كامل les modèles جدد. قلت لكم عيادي بامتياز البنات. شوفوا ما شاء الله ال qualité كامل، ما نهدر لكمش. كي تروحوا للمحل وترفدوا هكذا ال basket قدامكم، قلت لكم حاجة واحدة اخرى، ماشي كامل كيما la photo. كي تشوفوهم قدامكم حاجة واحدة اخرى البنات. شوفوا ما شاء الله. دوك نعطيكم كامل les prix، كل basket وال prix تاعها البنات. شوفوا هاد السلعة اللي حبت تشري بالجملة راهو كاين البنات، تروح للمحل وتشوف الاسعار كيفاش. راهو كاين جملة وكاين les modèles بزاف قلت لكم، وكاين ال quantité البنات هكذا. شوفوا les modèles ما شاء الله، les couleurs روعه، كامل الدراري يحبوا هادو les couleurs، وجايين خفاف البنات في اللبسه كامل ما يوجعوش كيما راكم تشوفوا. دوك نوري لكم كل basket وحدها هكا باش تشوفوا les détails. شوفوا ما شاء الله les couleurs البنات. نتوما واش رايكم؟ خلوا لي تعليقاتكم، واش رايكم في السلعة اللي جبتها لكم اليوم. هكذا البنات وريت لكم كامل les modèles اللي راهم. شوفوا ما شاء الله هادو قلت لكم 550 الف البنات. هذا تانيك 550، هذا تانيك كانا 550. شوفوا ما شاء الله la finition، même les couleurs بزاف شابين. قلت لكم الدراري هذا واش يحبوا les couleurs. صبروا معايا البنات، كملوا الفيديو ما تزربوش هكا باش تشوفوا كامل les modèles اللي جبتهم لكم اليوم. قلت لكم les modèles كامل راهم جدد وما تلقاوهمش كامل في الاسواق، تلقاوهم غير في المحل تاع بازار توب مودا. شوفوا هذا تانيك 550، هادو تانيك 550 كيما راكو تشوفوا. قلت لكم البنات عنده les baskets تاع 100 وعنده تاع 150 وعنده تاع 200، عنده كامل الاسعار كيما نتوما حبيتو. شوفوا هادو تانيك 550 الف. شوفوا ما شاء الله البنات، هذه تانيك 550. راني ناكد لكم البنات على السعر هكا باش ما تغلطوش، باش كي تروحوا تشرو تعرفوا واش تدو معاكم. شوفوا ما شاء الله البنات. نذكركم بالمحل البنات، المحل جاي في سيدي بالعباس، سيتروان en face pépinière، كيما الروشي البنات، بازار توب مودا. شوفوا البنات ما شاء الله، قلت لكم هادو 550 الف البنات كيما راكو تشوفوا. راني نحاول نوري لكم الصورة باش تشوفوا كامل les détails. شوفوا ما شاء الله يا البنات. شوفوا شحال شابه هذه تانيك شابه. قلت لكم هادو عيادي خياتي، هادوما عيادي بامتياز. شوفوا هذه تانيك 550 الف. شوفوا ما شاء الله البنات، كل موديل قلت لكم فيهم les couleurs. شوفوا les couleurs يتبدلوا، كيما هذا موديل واحد اخر البنات. شوفوا هاد la couleur شحال شابه. ما على باليش نتوما لا يعجبكم هاد les modèles ولا لا لا، خلوا لي تعليقاتكم هكذايا باش نعرف متتبعيني واش راهم يحبوا. شوفوا هاد الموديل تانيك بزاف شباب و classe، les couleurs شابين البنات كامل، les couleurs شابين كيما راكو تشوفوا ما شاء الله. شوفوا هادي تهبل la couleur، شوفوا شحال شابه انيقه البنات، انيقه بزاف. شوفوا بزاف بزاف شابه، هذه عجبتني ما شاء الله البنات، وخفيفة خفيفة تقول كامل ما راكش لابس، زعما كي تلبسها لوليدك يلعب بها à l'aise، يمشي بها à l'aise، ما يعياش كامل. شوفوا هذه la couleur تانيك بزاف شابه. هادو تانيك 550 كيما راكو تشوفوا. ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم اليوم. قلت لكم ما حبيتش نزربه لكم، قولوا لي الا عجبكم هكذايا خير ولا كي نزربه لكم خير. انا بالعاني درته لكم هكا البنات باش تشوفوا. لا شوفوا la finition ما شاء الله، قلت لكم شوفوا كيفاش جاية من تحت والخفيفه خفيفة خفيفة بزاف يا البنات، تقول كامل ما رانيش رافده basket. شوفوا قلت لكم 550 الف. وكاين تانيك هادو قلت لكم الله يبارك البازار بحر تاع les modèles. قسمت لكم الفيديو خاطش يجيني بزاف طويل، قلت اليوم نوري لكم شوية وغدوه ان شاء الله نكمل لكم الفيديو باذن الله تعالى، هكا باش تعرفوا كامل les modèles اللي راهم في المحل. شوفوا ما شاء الله البنات، راهو عنده la page في الفيسبوك، اكتبوا بازار توب مودا يخرج لكم la page تاعو. شوفوا الله يبارك البنات ما شاء الله، شوفوا شحال شابين. كاين تانيك هاد la couleur. شتو البنات كل موديل واش فيها couleur، و même les modèles مختلفة، كل موديل كيفاش مخدوم. كاين هادي تانيك ما شاء الله، هادي بزاف شابه تانيك. شوفوا كيفاش جاية من تحت، قلت لكم وخفيفة بزاف. كاين هادي لعشاق الاسود، كاين بزاف يحبوا la couleur noire. شوفوا هادي ما شاء الله البنات تانيك، الوان بزاف شابين البنات، اذا شفتوا بزاف راهم في الدراري، الالوان روعه روعه. شوفوا هادي شحال شابه تانيك، قلت لكم هادو 550 البنات، كيما راني نقول لكم ونعاود لكم هكا باش تشفاو على ال prix وما تتلفش معاكم. شوفوا هادو تانيك les modèles 550 اللي وريتهم لكم. شوفوا هاد la couleur تانيك شابه بزاف، شوفوا ما شاء الله. البنات اللي مازالها متواصلة معايا نقول لك ما تنسايش ديري اشتراك وما تنسايش تفعلي الجرس وديروا partage البنات هكا لخياتكم ولحبابكم باش يشوفوا الجديد اللي راهو السنة ان شاء الله. هدايا جديد 2026 البنات، هادو كامل les modèles جدد البنات. شوفوا شحال شابين ما شاء الله، قلت لكم 550 الف. هذا الموديل كيما تاع اللون الابيض اللي وريته لكم، فيه في ال noir وفيه في ال blanc هكذايا. كاين تانيك هاد الموديل وهاد ال couleur، هاد la couleur تانيك شابه. دوك نوريكم كيفاش مخدومة من التحت، شوفوا ما شاء الله خفيفة. كاين تانيك هكذا، قلت لكم هادو les modèles تاع les baskets فيهم البنات، فيهم من الصغير للكبير، يلبسوا الصغير والكبير les modèles. شوفوا ما شاء الله. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. على بالي درته لكم طويل هكا باش تستمتعوا ب les modèles ويعجبكم ان شاء الله. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. كاين تانيك هاد la couleur. شتو البنات بزاف les modèles وبزاف les couleurs، تتلف لكم كامل واش تخيروا. على بالي كي تروحوا للمحل ان شاء الله تتلف لكم كامل واش من موديل تدوه لوليداتكم، لاخاطش كامل les modèles شابين كيما راكم تشوفوا. بزاف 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 شابين ما شاء الله، زعما الله يبارك. قلت لكم هادو تانيك 550 الف البنات كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. ما عليا غير نقول لكم خياتي تهلاو في رواحتكم، وغدوه ان شاء الله باذن الله اني نحط لكم فيديو جديد متنوع كيما تاع اليوم. حنوناتي دوكا نرد كامل عليكم في les commentaires، واللي ما عرفتش المحل تخلي لي ندير لها فيديو مفصل على المحل هكذايا باش تجي اختي وتشري لولادك وتفرحيهم وتفرحي انتي تانيك. وش نقول لكم خياتي، تهلاو في رواحتكم، الى ملتقى اخر ان شاء الله باذن الله، نتلاقاو على خير ان شاء الله. مع السلامة.